صافي زيد زيد شوية في الطريق ثم، شوية في الطريق، لا شوية فوق التروطوار، قلت شوية ثم في الطريق، زيد ثم في الطريق هكذا. به من بعد كي يجيو يخيروا يلقاو كيف يخيروا، فهمتي؟ ماشي من بعد يوليو هكذاك شوية هكذا شغل 20 20 فوق بعضها هكذاك الصبر. هاو كاين ليست عطاه ربي الله يبارك. ها يا اله الا الله محمد رسول الله. ها لا هكذاك هكذا حتى دوك نفرزو، دوك نديرو البلاصة direct من هي. بالله انا غادي نعيط ليه الا خفيت يا ربي العزيز. السلام عليكم. السلام عليكم، مساء النور. ال tapis d'or راهو عاود توفر، راهو هذا وين الحق يا les commentaires، راح تولينا ازمة تاع les commentaires، ما يلحقوناش ولا يلحقوا retard. دوك واحدة بين الزوج كاينه غير شوف من الدار قالت السلام. السلام ورحمة الله وبركاته. كثروا لنا ال partage جماعة، لحقت quantité كبيرة تاع tapis d'or الله يبارك، quantité كبيرة الله يبارك، quantité كبيرة. كثروا لنا غير ال partage و les commentaires، ومرحبا بكم، ومرحبا بكم عن تحطيم الاسعار. كل يوم جديد، كل يوم جديد، راه متوفر الله يبارك كمية كبيرة. جبدي جبدي، ها شوف هكذا ما يقدروش فيه يخيروا. دوك نسمي اللي تجي تهز ما تقدرش تكفى تهز. انا بيا قلت لك ديروا في ليستي صابر ثم شوية باهي حتى دوك ينقص. هبط هبط ثم صابر تحت تحت 25 برك الله، 25000 voilà. هاهم les couleurs تاعو الله يبارك فيهم بزاف، les motifs اختي بزاف. ها les couleurs تاعهم كامل شابين مدام، ها الله يبارك ما شاء الله. 25000 tapis d'or روعه وما شاء الله، السومه تاعو باطل بلاش 25000 25 قسنطينه. الله يبارك راهي متوفرة كمية كبيرة باذن الله. اللي جاو وقت جبنا احنا بالخميس، بالاربعاء ولا بالخميس، طرحنا بالخميس خلاص، بالخميس تسمى هو. اللي جاو تسمى البارح واللي جاو اليوم. ال tapis راه متوفر الله يبارك ما شاء الله. ال tapis d'or راهو بقوة بقوة بقوة، كاين الله يبارك quantité كبيرة، يعني الناس الكل تدي باذن الله. les commentaires جماعة والله ما كانش les commentaires، les commentaires راهم ما كاش، ما كومش تعاونوا فينا خلاص هاد الايام. مانيش على بالي كي ديتو العطلة في زد رايكم، ولا الاولاد كي داو العطلة راهم هبلوكم، ولا ما انا فاهمين والو. normalement madame تقلبي دوك تلقاي لي العجب المعجب تاع les couleurs. صابر خبيت الاخر وروح لي من هي، شوف السيد من هي صابر. هي قال السيد، ها السيد منا يشوف باك واش كاين. للاسف الشديد انا على بالكم نفشل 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 عاودي نفشل كي ما نلقاش les commentaires، انا نفشل والله غنفشل. ربي يحفظكم ان شاء الله، بارك الله فيكم. كثروا لنا ال partage. les couleurs كيما راكم تشوفوا توفر فيه القرونه بزاف، هذا مشى لنا بزاف الخطرة اللي فاتت القرونه والباج، ها راه متوفرين بقوة الله يبارك. tapis d'or هذا راه تاع الجزائر كيما نقولوها، ماشي تاع la Chine، هذا باش تكونوا العلم. هذا راه كيما نقولوها المخير تاع الشركة تاع tapis d'or. شركة tapis d'or راهي معروفة هنا في الميدان، شركة وطنية، سلعه بلادي، مخدومة متقونه، الخشينه وكلش. هذه ماشي تاع la Chine، هذيك اللي يقيسها الماء، اللي يقيسها الماء تروح تسنسر تروح مدام. هذه مدام راهي الله يبارك ما شاء الله، tapis d'or معروفة معروفة معروفة، ها الله يبارك. الناس كامل راهم يديو منها الله يبارك. خدمنا منها خير ربي الله يبارك. ها هاي الله يبارك ما شاء الله. كثروا لنا غير les commentaires جماعة، les couleurs كامل راهم كاينين بربي. هبط هبط لتحت لتحت، هبط لتحت voilà هكذا، خليهم يجيو يخيروا باه ما يتعبوش. ها كاين بزاف les couleurs باذن الله، راهم كاينين بزاف les couleurs. ها هاي الله يبارك. tapis من الخشين من المتين الله يبارك، من المتين من الخشين، يعني راح تدي مدام حاجة لدارك ما شاء الله. يعني الناس اللي يعرفوهم يجيو يديو على بالهم، راهم يديو بالسته بالسبعه. والله غير اللي يجي يدي 6. والله غير حوسي قلبي باك اختي، جات مخلطه كيما راكي تشوفي فيها. 25 درنا لها 25000. كثر خيركم، بارك الله فيكم، مشكورين بزاف على les commentaires اللي قاعدين يكومونتيو، اللي راهم يعاونوا فينا. هي كاينه 15 commentaires، ربي يحفظكم ان شاء الله، بارك الله فيكم. 20000 20. المحل كي العادة راهو في العلمه، راهو في la Brèche، راهو في الباطمه تاع الشناوه، اللي يلحق la Brèche كيما رانا مدورو على اليمنى، وين يقاريو كارات تاع بلاع وبالعرش، وين يقاريو كارات تاع بلاع وبالعرش، راهو المحل ثم. السومه تاعو درنا له 25 25000. يعطيكم الصحه، كثر خيركم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.